الدسايس واللي باقي كذا واللي باقي كذا، ولا الجزائر خصها تحبس في حدها، والجزائر صبحت تخوف، والجزائر ما تخوف حتى حد. اذا كانت دولة عاطفية مع الغير هي الجزائر. نعاونوا في الناس، طياراتنا ماشيين جايين، المساعدات غذائية وغير غذائية، ما كاش ما تعدينا على حتى نولي نخوف الناس. انا بصح ما نبقاش في الفقر اللي يخليني نمد يدي وانت تملي عليا واش نقول واش ندير ولا واش ما نديرش. لا، انا حر. حريتي ما نرهنهاش بالتخلف. تقدم، عندي امكانياتي، ورغم هذا محترمك، راني محترمك، ما راني نتكلم الكلام اللي خلاوه لي الشهداء نتاعنا رحمهم الله. طيب، ما نتخلاش على المواقف تاع الشهداء تاعنا. اللي بغانا يبغينا كيما هاك، اللي ما حبش الله يسهل. انا ما نتبدلش، راني comme ça، c'est notre ADN. Nous sommes des gens debout, libres dans nos esprits et libres dans notre comportement sans porter atteinte للآخر.